السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ انا مطبخ نونا جولد. النهاردة هنعمل مع بعض كحك العيد الجميل هنعمله مع بعض بنكهة جديدة ومختلفة جدا. جميل خالص وفيه ريحة كده جميلة، وهنعمله بتكات جديدة مع بعضينا. انا هعمل هنا كيلو دقيق، حاطة عليه 550 جرام سمنة، وهحشيه بملبن. والملبن انا هطعمه بتطعيمة جديدة هتخليه تحفة جدا. انا هنا كيلو الدقيق حطيت عليه معلقتين كبار سمسم ومعلقة ريحة كحك. حطيت معلقة بيكنج باودر كبيرة، وما حطيت معلقة نص معلقة كبيرة محلب، بحب احط له محلب. وحطيت هنا معلقتين لبن بودر، وهحط له 3 معالق سكر بودرة. خلاص هنقول المكونات تاني. كيلو الدقيق حطيت عليه شوية ملح، وحطيت عليه 3 معالق سكر بودرة، حطيت عليه معلقتين لبن بودر، حطيت عليه معلقتين سمسم، حطيت عليه معلقتين ريحة كحك. اقلب بقى كل المكونات الجافة بتاعتي دي مع بعضها، وبعدين هحط 550 جرام سمنة بدرجة حرارة الغرفة، وهقلبهم كويس كده. هي ولا سخنة ولا حاجة، بس انا هقلب شوية كده بالمعلقة، وبعدين ابتدي افركهم بايدي. هنا انا حاطة معلقتين كبار خميرة فورية، عليهم معلقة سكر، حطيت عليهم نص كوباية مية دافية، وهقلبهم وهركنهم على جنب لحد ما بس الدقيق في قلب السمنة. يعني اغلف الدقيق كله كده في قلب السمنة. خلاص. واحنا بنشتغل مع بعض انا هقول لكم المكونات تاني علشان ممكن تكون وقعت مننا. هنا انا دعكت الدقيق كويس في قلب السمنة. وبصوا الخميرة بتاعتنا بسم الله ما شاء الله شغالة اهي كويس. هدلقها على العجين كده، وابتدي اعجن. انا بطقت لكم الصورة علشان اوريكم الخميرة فايرة ازاي ومفعولها جميل. وهبتدي بقى الم العجينة دي كلها. خلاص. هعجن كده فيها شوية لحد ما الم العجينة، وارجع لكم تاني واوريها لكم شكلها بقى عامل ازاي. عجنت اهي اتلمت وبقت جميلة جدا. هنا بقى انا كنت جايبة نص كيلو ملبن، مسكته دعكته بمعلقتين سمنة اهو، خليته زي الفل. ومعايا ازازة ريحة موز، دي تطعيمة حلوة جديدة قوي، هتدي طعم وريحة جامدة قوي للكحك. حطيت عليه معلقة سمسم، هحط عليه شوية ريحة كحك وشوية محلب، وهحط له برضو معلقة قرفة صغيرة كده، وهدعكهم مع بعض وهوريهم لكم هيبقوا شكلهم عامل ازاي. ادى للكحك ريحة وطعم جمال جدا جدا. نجدد كده في حاجتنا ونطعم الحاجات كحكنا بحاجات جديدة. بصوا بسم الله ما شاء الله، يعني يحييني ويحييكوا ربكم يعني على العيد لما هنعمل مثلا صينية كحك بالطعم ده هتبقى جميلة جدا. هبتدي بقى اعجن. بصوا العجينة جميلة جدا، لا بتفلق ولا تفتح من الجناب. تعرفي عجينتك مظبوطة منين؟ لما تمسكيها تدوريها كده بين ايديكي وتدوسي عليها وتلاقيها ما بتفتحش من الجناب. هنا حشيتها بالملبن وبالبصامة، سريعة جدا معانا. بصوا هوريكوا بس واحدتين تلاتة كده، وهكمل انا الباقي. خلاص كده احنا عملنا كل تكاتنا وحركاتنا. والطعم ده بقول لكم هيعجبكم جدا، وطعم جديد قوي، مدي ريحة وطعم يعني مختلفين خالص. لما نشكل كده الكحك بتاعنا ونعمله بكذا طعم في العيد هيبقى خرافة جدا. يلا بقى ايدوا الوصفة دي عندكم، وما تنسونيش بقى باللايك وبالشير، وعشان يوصل لكم كل حاجة حلوة بعملها. اديني اهو جريت لكم الفيديو وبوريكم حاجتي. كيلو الدقيق طلع لي الكمية دول، ومفيش مانع برضو ان احنا نرجع كده للزمن القديم، ولازم ننقش شوية بايدينا. دول انا عملتهم سادة.
المنقوش دوت انا عملته سادة كده علشان ايه يبقى عندي برضو طعمين، يعني ما اعمل طبقين مختلفين. مسخنة بقى ايه الفرن؟ لا طبعا انا هسيبه لما يشد شوية، وبعد كده احطه في الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الاوسط، وهرجع لكم تاني بعد ما نعمله ان شاء الله. حاجتنا اهي طلعت من الفرن بسم الله ما شاء الله، جميلة جدا. هنرصها بقى كده في الطبق دوت بقى، اللي هي الطبق اللي انا عملته السادة اللي انا نقشته على ايدي اهو. بصوا ادي كمية الكيلو هوريها لكم، يعني كمية حلوة بسم الله ما شاء الله اهي. اهي حاجة جميلة وعملناها في البيت، ما خدتش اي وقت، تحفة خالص. بصوا جميل جدا، يعني وهشش من جوه وناعم وجميل. وادي الكحكايه بفتحها لكم، بصوا الملبن من جوه دايب وجميل ازاي، احلى من العجميه 100 مره. بصوا هنسكر هنا بقى الطبق الساده اهو، رش عليه شويه سكر، وهخلي اللي هو بالملبن اما دقته لقيته بسم الله ما شاء الله مش محتاج يتحط عليه سكر، هو طعمه كده تحفه، يعني هو كده جميل. ايه رايكم بقى؟ يلا بقى جربوا وقولوا لي ايه رأيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.